لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي خيام نبدا فتيت يا دين إسلام رفس علمي كن الكنقيام سين حقا باطل الدبر دبي ولا لا نمو فيام بقى سينون مركز دار السلام الإسلامية بقى سينوم برات مركز دار السلام الإسلامية لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي خيام نبدا فتيت يا دين إسلام رفس علمي كن الكنقيام سين حقا باطل الدبر دبي ولا لا نمو فيام بقى سينون مركز دار السلام الإسلامية بقى زينوم برات مركز دار السلام الإسلامية مكا ربي خيا قدد دم سخنكو بفد خرام رحمن رحيم يا قاري خنكو عزيز حميد كو يا قادرام لك الحمد فرنسي حقاه موتي خواس ما شكرام في داختين دينغارير كني دانتي دبان كم نديريرام amantii beekumsa faarsituu gocha fi jecha hunda dura islaaminaan baradhaa jetti muslimtoota dubartiif dhiira garee beekumsa sankee baltee eebbisuudhaaf dhufne as jirra guyyaan guyyaa addaatii nutis khatmii furqaan dhufne afeerra markaza daaru salaami نيامي نوز دفني أفرام مركز دار السلام نيامي نوز دفني أفرام لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي خيام نبدا فتيت يا دين إسلام رفس علمي كن الكنقيام سين حقا باطل الدبر دبي ولا لا نمو فيام بقى زينون مركز دار السلام الإسلامية بقى زينون مركز دار السلام الإسلامية يا جلنكو بقى والقرر ربينكو أرجانو مجيسم obboleeyyan kiyya gaggaarii warra carraan gargar nu baase fagoo teenye wal yaadaa turree arra sagaalee wal dhageesse damee guddoo saniin baddiini hanga tokkos taatu wayyeesse gubaa keeysoo yaada onneedhaa kan kophaatoo naqaa tireeyse jaalan rabbuuma wal jaalannu warra diini islaam nu misoomse haba qaalaa diin islaam fuudhee warra shanyii bakkayyu geeyse na beekanii isaaniin beekaa hojii diini wal nu barsiise hundi keeysaa minaaf dhagayaa akka keeysaa khiyyaa yoon ibse rabbiif jechaan isin jaaladhaa waa hundarraa isin caalchise rabbiif jechaan isin jaaladhaa waa hundarraa isin caalchise laka alhamdu sifaru malee sinfarsa yoomu rabbi khiyyaam nu badhaafteeta yaa diin islaam raabsa cilmii kan halkan guyyaam سين حقا باطل الدبر دبي ولا لا نمو فيام بقى زينون
مركز دار السلام الإسلامية بقاسينهم برات مركز دار السلام الإسلامية إرقان تنتو تنين بوبهين الرفودي بهم من الرام قد سراب سيجيك ربي فرقان في دين وباس درام دار السلام الإسلامية أنا ما هندا تكبا قرام لفامتي كل سقبا بكي درسي تمساس الرام أمي شواقاتي بنو يامين وصواني أي بافس جرام بارتو تار برسي ساتوري الرباسو قلچي ريرام بكا تكا إبت روبسا أنا ميونو جاءن كونغرام بكا تكا إبت روبسا أنا ميونو جاءن كونغرام لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي غيام نبدأت جاية الإسلام رفس علمي كان الكنقيام سين حقابا إلا الدبري دبي والله لا نمو فيام بقى زينون مركز دار السلام الإسلامية بقى زينهم برات مركز دار السلام الإسلامية أباتهون أبسان قدابي تيسو غاري تنابور سيم هل كان قويا اتلفاؤون لمي تنتو دبور باسم وردو في فلنجي خنا في خندو فيني في لبس باسم اتيادي رفيتك فرمي برنو تاقدر رسم أكا خرور قفنتاني فجداني سوفي وسم يرو إسابوتو أرجومون الرئيبان كي قباسم يرو إسابوتو أرجومون الرئيبان كي قباسم لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي غيام نبدأت جاية الإسلام رفس علمي كان الكنقيام سين حقابا في الأدبري دبي والله لا نمو فيام بقى زينون مركز دار السلام الإسلامية بقى زينهم برات مركز دار السلام الإسلامية هل كان قويا صلما في بلتي يروه جيتي في بقنا براتو تاف يرو فراغا بكا أستاذ درسيس كنام جولتي سودا شوفرني والربروف كبو مرنام هل كان قويا ديني في فجاء ترنتي سوتنا وقنام أسوما شيلم ديكو جيشون درسي إيقالا القدنان أسوما ديكو شيلم جيشون درسي إيقالا القدنان لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي غيام نبدأت جاية الإسلام رفس علمي كان الكنقيام سين حقابا في الأدبري دبي والله لا نمو فيام بقى زينون مركز دار السلام الإسلامية بقى زينهم برات مركز دار السلام الإسلامية مركز دار السلام الرأى واحد دودان ليبس باسام حروفا في صفات أزوجين تجويد توري قراسسام سيرا رسول خينيا غاري تنسحابا
تابعا كيسام دبو باسي الرئي بسوف ترق الجي برتو تسام مد شريعة دانو بنوهن دي قرآن في حديثا فقه في عقيدة رب ساتوري تربية قاردا قدسا الرنوب بالكيسي قريون أفيران دفني بسام ما شاء الله نمر رجاء إبتيسان للتنوب ربسا ما شاء الله نمر رجاء إبتيسان للتنوب ربسا شكرا سنجا ورّي تيسو إلمان كنكي ورّي برسيفتي جاء واحد دون برسيسو صبري جبدو دانو بادتي لفاتيها من جاء أمني بابا خنيا نور قدتي دكنا ولا لا هم توسن بكم سدين إنو في بسيتي نوت النساء أسين نجيسي ولا لسين درا قولتي هدو نفقلتو مي جاء جمعان دام سدامتي لك الحمد سفر ملئ سفر سيوم ربي خيام نبدأت جايات الإسلام رفس علمي كان الكنقيام سين حقابا إلا الدبر دبي والله لا نمو فيام بقى سينون مركز دار السلام الإسلامية بقى سينوم برات مركز دار السلام الإسلامية.